بنات ولاد، السلام عليكم. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. نهار جديد وفيديو جديد غادي نبداوه كما العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات ولاد، مرحبا بالجميع في اطار سلسلة ديال اقتراحات العيد. ان شاء الله اليوم غنوجدوا ان شاء الله حريشات في الفران، كيجيو هكا مفرقعين، شي حاجة زوينة وبمقادير بسيطة وموجودة في كل دار، وشي حاجة ديال الهمه وديال تحميره الوجه. بلا ما نطول عليكم غندوزو ان شاء الله المقادير. عندي في المقادير بيضة، عندي كاس العنبه، كلهم العبارات بكاس العنبه، عندي كاس ديال زيت نباتيه، عندي كاس الا ربع ديال السكر سنيده كان كيبغي الحلاوة يمشي حتى الكاس، عندي جوج خميرات حمر، وعندي وحده vanille. عندي هنايا في هاد le bol انا درت، انا غنوريكم، انا درت هنايا واحد جوج كيسان ديال الفينو دقيق قمح الصلب، وجوج كيسان ديال السميده الرقيقة ديال الحلوة، وكاس ديال ال force، كاس ديال ال force رطب. هادو هما. وعندي هنايا انا عبره جوج كيسان بكاس العنبه ديال الحليب، عادة كياخذوا معايا جوج كيسان الا ربع ديال الحليب. المهم انا عبرت جوج كيسان هنايا، وغادي نشوف شحال غادي الكمية اللي غتخلط ليا هاد المكونات اللي عندي. وعندي هنايا كاس، درت كاس ديال الفينو مع كاس ديال السميده الغليظة، هاد النوبة ماشي سميده رقيقه، ودرت شوية ديال واحد نص كاس ديال الكوك. هذه هي الخلطة اللي غنفندو فيها هاد الحريشات. جربوا شي حاجة زوينة، شي حاجة غتحمر لكم وجهكم ان شاء الله هكا، وهو اقتراح كما ديما يبقى عندنا ان شاء الله لسائر الايام. ودابا ان شاء الله غندوزو للطريقة، طريقه سهلة ماهله. هاد انواع ديال الطحين اللي عندي كما قلت لكم، المهم المقادير مضبوطة ان شاء الله غتلقاوها في صندوق الوصف. كما ديما خلطتهم مزيان صافي. غنزيدو كلشي المكونات دفعه واحدة. غادي نزيد ال vanille، غنجيب مقص باش غنحل ال vanille. غادي نزيد الكيس ديال ال vanille، ما كاين لا بسبس ما كاين لا كلشي، كنديروه دقه واحدة. غنزيد الخميره الحمراء جوج كما قلت لكم، بسم الله. غنزيد البيضة، اللي بغى يستغني على البيضة ممكن، غير هي كتعطيها واحد اللذة وكتجمعها لينا، كتجمع لينا باش كتجينا زوينة، ما كتحلش بزاف في الفران. هاد البيضة الدور ديال هاد البيضة انها كتجمع لينا الخليط. غندير سكر سنيده، بسم الله، زيت نباتيه سمحوا لي، وغندير سكر سنيده. انا كما قلت ما عنديش مع الحلاوة بزاف، انا دايرة غير كاس صغير، نتوما اللي بغا يدير كاس كبير ولا صافي. غادي نخلط هذا الشيء مزيان صافي. بسبستها كما كتشوفوا، بسبست هاد العجينة، هاد الخليط ديال الطحين اللي عندي. ودابا غنبقى نزيد في الحليب. المهم ما خصهاش تجي قاصحة وما خصهاش تجي مطلوقه عاوتاني بزاف. انا غنوريكم la texture ديالها. الفران déjà نديروه يسخن، انا déjà درتو سخن. انا غنطيبها في فرن ديال الغاز هاد النوبة، غنطيبها في فرن ديال الغاز، نار مهيله بحال الطياب ديال البهله، كنشعلو عليها غير من الفوق، حتى في الفرن الكهربائي شعلو عليها غير من الفوق حتى تفرقع حتى تشقق، عادة باش نشعلو عليها من التحت ولا نهبطوها لتحت. بالنسبة للفرن الغازي حتى هو غنشعلو عليها، غنحطوها لتحت باش النار تكون فوق منها حتى تفرقع، ولكن النار مهيله في الفرن الغازي، نار مهيله حتى في الفرن الكهربائي نار مهيله. ملي يسخن غنهبطوا العافية صافي. هذه هي la texture اللي بغيت انا. شوفوا بقات عندي هنايا واحد ربع كاس، هي كاس ونص، هي جوج كيسان الا ربع ديال الحليب اللي خدات معايا هاد الكمية هادي صافي. دابا غادي نجيب اللاطه وغادي نبدا نكور. جبت الخلطة اللي غنفند فيها، هاد الزليفه درت فيها شوية ديال الزيت هكا باش تعاوني. دهنت اللاطه بزويته ولا ديروا ورق الطهي صافي. غادي نبقى نهز، انا غنديرهم شوية كبيبرين لان تيجيو هاد الحريشات هادو تيجيو شوية كبار، تيجيو زوينين صافي. كنكور كما شفتوا غير بحال هكا، ها نتوما ديروا نتوما القياس اللي بغيتو، الحجم ولا الشكل ديال الحريشات كيرجع لكم. صافي. وغنفند هاد الخلطة هادي هكا صافي، وغنكورهم. وانا غنضغط عليهم شوية، كنبغيهم يجيوني شوية رقاق. هانتوما على هاد الشكل صافي. وغنستف في اللاطه. غنعاود معكم وحيده. هانتوما جربوا هاد الاقتراح زوين، وكلشي كاين في الدار كما قلت، المكونات كاملة كاينه في الدار. هانتوما صافي بحال هكا كنفند في هذيك الخلطة، كنعاود نكورها مزيان، كنبرك عليها واحد شوية غير شوية صافي، وكنحط. انا غنستمر على هذا الشكل حتى غنسالي ان شاء الله. واحد المعلومة البنات ولا ملي نبداو نكورو، ملي نكوروها ونبداو نديروها في هذيك الخلطة، نحاولوا الخلطة ما تدخلش لينا الوسط ديال العجينة باش هكا ما يجيوناش مدقسين. هانتوما غير كنكور، هانتوما كنحط هنايا، كنحط في الخلطة، كنحاول ما ندخلش الخلطة لداخل، غير من على برا صافي. كنكور نبرك عليها واحد شوية، الا ما بغيتوش تبركوا نتوما راه ماشي مشكل صافي. ونحط في اللاطه كما كتشوفوا صافي. غنديهم الفران كما قلت لكم، الا كان فرن انا غنطيبهم في فران غازي، على انتما كتشوفوا في اللاطه غنطيبهم غير في فران ديال الغاز. غادي سخنته مزيان، نقصت ليه العافية، وغندير ندير لاطه لتحت والعافية فوق منها، vraiment بحال الشمعة باش هكا يتشققوا وما يتحرقوش لينا ويتفقعوا لينا مزيان، يتشققوا مزيان. الا كان فرن كهربائي حتى هو يسخن مزيان، هبطوا الحرارة، خلي النار فوق منهم صافي حتى سميتو، هبطوهم لتحت باش يحمروا من التحت. هادشي اللي كاين. نديهم الفران ان شاء الله يطيبوا، نشوفوهم في الشكل النهائي ديالهم. ديال الحرشات ديالنا من بعد طابو، شي حاجة زوينة كما قلت، لذيذة، شي حاجة هكا ديال تحميره الوجه اللي نحطوها هكا في مائدة الافطار ديالنا ديال العيد ان شاء الله. واقتراح كما قلت يبقى عندنا ديما ان شاء الله. شوفوا ما شاء الله، انا نحاول نبين لكم وحيده. شوفوا راه تيجيو مشققين، تيجيو مفقعين، ولا دا يا سلام، وحريشات هكا صافي. كما قلت نزينوا بهم مائدة الافطار ديالنا. لاول مرة كيشوف القناة ديالي مرحبا والف مرحبا في قناة حليمة علاوي. دخلوا اشتركوا بالقناة الا عجبكم محتوى بطبيعة الحال، فعلوا الجرس باش كتوصلوا باي جديد انا حطيته. وحبابي القدام وحتى الناس الجداد اللي كيثقوا فيا ويتزادوا القناة، شكرا لكم على الدعم، على التشجيع، شكرا لكم على المساندة، شكرا لكم على كلامكم الطيب في التعاليق. الله يجازيكم بخير والله يجعله في ميزان حسناتكم. ما تنساونيش من like و commentaire زوين بحالكم، partager الا كان ممكن باش تعم الفائدة. في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله. وانا كما قلت غير كنتشارك معكم الاقتراحات اللي غنوجد لمائده الافطار ديالي. وكل عام وانتم بالف خير ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.